قال كرهبتي ما فيهاش deuxième وما فيهاش troisième. يرمي روحك ارمي. Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation. في بالك انت الاول عملت حتى intro ما صورت. جوندوتي صفقوا. اضحك اضحك، يزي عاد. اني اليوم جيت باش نعلم ايهاب كيفاش يكمبي بالصحيح، ولازم اول حاجة لازم يرقد. اول عبد العادي اللي باش يمشي يكمبي لازم يرقد. يتعلم مني، لازمك ترقد بالكدا ليلة اللي ماشي تكمبي، مش ما تمشيش ترقد جمله. مثلا اني اليوم ما رقدت حتى ساعه. يعطيك. حق غير كلام زايد. غير كلام زايد. غير كلام زايد. هاي صاحبي clean، نحن نضاف. لحظة الساعة انت طلال تو مازلت كي صورت في الفيديو. اه سلامه. تو نحط الانستغرام تاعك لنا. لنا حطوا لنا ولا يصفقوا الجواندوي. احنا ماشيين سي طلال تو. تمشيو توا نحاولوا ال maximum، فهمتني ولا؟ نوصلوا l'autoroute، من l'autoroute نحاولوا نمشيو لعين دراهم، باش نمشيو باكثر طريقه انما ما نصرفوش فيها فلوس وتكون سريعه، فهمتني انا ولا؟ ريت فيديوهاتي الكل كلهم تاع. صحيح، انت صاحبي، انت صاحبي فقر، صاحبي على ساقي ترجع عليها. الفقري مش الحواس. هيك هو، باش نحاولوا ال maximum ان نمشيو ستوبات. كان لقينا stop direct تونس جونا باهي، sinon ما حناش نوصلوا لتونس. راه فما شقه تاع كازاوين، فحص كده Google Maps direct تجيبك على باجة، فهمتني؟ معناها احنا والجو peut-être نطلعوا نلقاو stop direct تونس، راه ما تعرفش على الدنيا. شوف ان شاء الله ان شاء الله. الاخ طلال شكون؟ عسلامة. الاخ طلال c'est mon ami. كنت عامل programme على اساس باش نمشي للجنوب وحسيرو كان programme اخر، جبنا ان شاء الله فيديو اخر هذاك الكل يتصور. سي طلال بعث لي message من الساعة تاع الصباح، قال لي اش قال لك نمشيو نكامبيو. هاكم تشوف انا خارجين تو باش نكامبيو. فما كرهبه جاي وجاي وحل تحسه هذا طلال. والله مش عادي. ابعد ابعد أوه. خويا ما كان. قولي ما تسبش. بعد سي وخينا اللي تعدوا شعره اللي طيرنا معاه وقتها باش تفكرنا اللي احنا واقفين نهار السبت ما 3 متاع الصباح نوقفوا في stop من مهديه لتونس، اللي هي حاجة impossible تصير. donc مشينا خذينا المترو من مهديه لسوسه، ومن سوسة خذينا نقل سبيطار سهلول، ومن سبيطار سهلول وقفنا على طريق تونس باش وقفنا stop من غادي وقف لنا السيد. سلام. وين نهبطوا؟ وين ماشي قدام؟ تونس. OK. تونسي ولا؟ Non. اه non. Côte d'Ivoire. Tu parles en français؟ Oui. طلال. oui. التقينا في تونس. في تونس. oui. Merci beaucoup, mon frère. Merci. Je ne peux pas remercier en français, mais merci bien. C'est catastrophique. C'est lent, c'est lent. Alors, Merci bien, mon frère. Bonne journée. Merci. معناها تو باش نمشيو للباب سعدون. يا باب سعدون يكملوا ستوبيت احنا والوقت. باب سعدون. واحنا وراينا كيما تحب. تحب انت نريسكيو عليها؟ والله normal، معناها مازال بكري على الاخر. مشكلة. فماش مشكله، المشكلة اللي فماش مشكله، لا معناها. عجبتني ال mindset، عجبني فماش التفكير. مشكله، فهمتني؟ هاي هكا احنا فماش presque مشكلة. وصلنا لتونس صرفنا كيف فارغه، وصرفنا مترو 2500 ونقل 850. هذا stop الثاني. سيدي يعطيك الصحة وبارك الله فيك. خويا. عايش وربي يفضلك. وانا نهارك طيب. اشتر ال mission تو عملنا. اه presque. زال الشر. وصلنا للخضار والدنيا والجو فما منه. بدات تتحسن، بدات تتحسن. وين كنا وين صبحنا؟ إيه. نمشيو غادي نشدو مش لنا كاس الاخر. What you say? السلام عليكم. واضح بريك. شفتني ولا؟ جندوب. عيبه؟ Oh, woman, oh, woman, oh, treat me so mean, you mean so, woman. ال Maps الاخير. I guess الله يعطيك الصحة. الله يرحم ابوك وسي سرويح. عايشك ان شاء الله. انا وصلنا، قلت لك وصلنا. احنا وين تو؟ ما تخبيش قالك ها فما منه stop طلع في تونس. والله يا سيدي. ماهيش كذبه، فما منه. بالياسر بالياسر ما فاتتش 4000. اي ça va. Non، من الخرجه نتاع l'autoroute هيك مشينا حتى لوسط باجة على ساقينا، tellement تعبنا لين وصلنا ايسنا اللي احنا باش نلقاو stop déjà من اصله غادي. نحب نعمل vidange هنا. وين ستوبات؟ الكاميرا هذه عسلامة. حاجتين. تلفزة بالله باش نوصل صوتي اني معناها لوزارة النقل، وزارة السياحة. شوفوا لنا حل والله برجولية، شوفوا لنا لا برجولية ما يجيش هكا، والله راهو ما يجيش. والله ما يجيش هكا. وقف يرحم بوك. نرجعوا لموضوعنا. موضوعنا والله اصل الزينة في العين. حاجتين نقعدوا لنا. اي نبيتوا لنا بي. طاح علينا الليل لنا نبيتوا لنا. لين نمشيو نقدموا لل rond-point هذاك. انت عندك سوف لين يقدم راهو ما يقلقنيش. اوقف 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 بيجو. balise. ل rond-point. balise. سوزوكي. لا. سايس روحك عايش خويا. وصلنا ب stop المهدية. للدبنية. وصلنا لل stop للمهدية، من المهدية للتبنيانة كما قال، من التبينية. ما تبينيش اسمها التبنيانة. التبنيانة هيك هو، هذاك هو المفيد. حاسيلو تو نزيدو نشوفوا فيديوهات اخرين في وسط الغابة اللي هي داخل، اللي احنا ان شاء الله مشوش على ساقين. ربي يا عم ناجي، ربي يعينك. كلموه راهي هبطة كلبة راهو. برشا برشا. هشام هشام، ريت كي تبدا تلوج على صاحبك في غابة كيك بالضبط، طلع راسك وتعيط هشام هشام هشام. بعد برشا مشي في وسط الغابة enfin لقيناهم جماعة وصلنا. اما سي طلال من نص ساعة الاولى جاي هبط في حليب سخون يغلي على النار، يا اخي كب الكسرونه على ساقه وساقه تحرقت حرقه deuxième degré، تخيل انت. donc ما سهرناش برشا في الليل، نظفنا لطلال ساقه بالدويات اللي موجودين عندنا غادي، تعشينا لعبنا شوية loup-garou، ومن بعد الناس الكل دخلت ركضت على رواحها. لا لحظة اللي عندنا كان شو قلت لي بالله؟ ممنوع التصوير. Bonjour YouTube. Bonjour YouTube، احنا اليوم في camping. هيك هو عاد شنو شنو اكثر من هيك، هيك هو. فيسع فيسع بليل. وين؟ حسيلو كل خرجة هي فيها هيك المرج نتاع هي جماعة التالي وجماعة القدام. ها هو جرن صغير. هاي شباب احنا سخونة سخونة. ثم حاجة سخونة. يقلعوا لوليا. يقلعوا. البارح مشيت نقول نقرا في القرآن انا. هذه في الفيديو. مزيان البلاصة بصراحة ياسر. هذه قريب تتعصر تو بعد نذكرها الفازة. تحب نرجعوا نعملها؟ يا رجال نهزوا هذه. حطبوها. مش تهز. مش تهز. بني مهم ابعدوا على بعضكم. لازم القصوا نعرفوهم. هارون خويا وين؟ أنا مساكن ما محيرني كانك طلال. طلال مساكن لا خالف عبرت خاطر يتفافى، خاطر يتفافى كان نجم يكونترولي روحه. راني قلت له سيب هاو يدي بالمريوم. صحيح زيد احفظها اللي عملها. مش يسيب يعمل لي عادي. ايش رايك يمين طلال مسكين. يا ولدي انا دخل عندي بروبوزيت قهوة، عمل لك قهوة. ما قلتوش انت تعمل قهوة تتحمل مسؤوليتك. بعدنا نعيط بعد يديك بعد دي ساعة نحضر فيها ديرت شوية على تخيلوا. كله منك وطلعك انت والقهاوي ما كنتش في داركم. اي واو شربتوها الناس الكل بعد. المرة هذه انا ما نعرفش الحق انا وين راهو توا. انا راني حرقت على خاطر قهوة. راهو سماعه هذوما راني مخطوه. علاش حرقتوا انت؟ علاش حرقتوا؟ شكون؟ انت ليه حرقتوا؟ ما يقعد وحده كان البوم واللي فعله مشو. والله يا طلال ركحوا فيك يا طلال. لا بشي ولا بشي. ان شاء الله يرجع لاباس. هيا هارون. شو ما حبوش؟ البلاصة. البلاصة اللي وصلنا لها توا حابين نريسكيو شوية ونهبطوا لل sauvage، اما شطر جماعة ما حبوش يكملوا معنا، donc تلزينا باش نكملوا احنا وحدنا. ملا mission والله عرقنا. بالله عندي سؤال، شكون juste يعرفوا وين ماشيين؟ هذه حلاوتها انه نعرفوا وين مش ماشيين معناها. العكس. كنا نمشيو في الثنية مريقل، تهورنا برجوليك هبطنا لل sauvage. هو تحسوا خرجت ال rando l'objectif تاعها تضيع مش تعمل. لا عاد مش هكاك عاد، لا عاد ما تهوروش عاد. لازم تكون هذه اضمن راحة. طبعا. هاي شو نبيعوا ولا رجله ولا شو نبيعوا؟ هيك تبدا راي الكوارث. ما عندناش ضوء وما عندناش طب. ذيك القوة هاو في راسي البارح ما ميتش ها. ماهيش ممسوسه، ماهيش ممسوسه جملة، حد متعدي منها. كان حلوف، كان حلوف. ترسح حلوف زعما. اي كله ترسح حلوف كله. حفر لهنا باش خارج كربوسيله ياكلها. ياكل شامبينيون على بعض واي حاجة تاكلها ياكلها الحلوف. هارو خليها مالها هارو. شو عملت هارون؟ حرف. حرف شنو؟ حرف هاك. هاكا قمرنا. انا قمرنا فيه. شفت ايه مريم. Women. برا من تو ماذا بك اقرب شيء. نحكي لهم انا وحبيبي جينا لهنا نعملوا في planning العرس نتاعنا وكان مستدعين تونس كاملة، هو نحن احسن حب تحبوا ال secret نتاع الحب، تحبوا ال secret يجوني لي انا نعطيكم. bye bye. كيف تخلي اسمعني احنا برشوليه بدينا نضيعوا شوية، وهو ديما في الافلام اللي يبدا يمشي الاخر هذاك هو يغبر وما يلقاهوش، لفته وما يلقاهوش. وانا ما نحبش نلف وما تلقاونيش. والله قاعدين ندخلوا ضعنا، رجعنا في ثنيه بالعكس. يا ودي انا شاك فيها ثنيه اللي طلعنا عليها هذيك بقيل، هذيك هي نفس الثنية. ما هي اللي خرجنا منهم غادي. احنا من اول ما جينا الواد على يمينا هكا ولا على اليمين نتاعنا؟ على يسارنا. احنا جايين نمشيو والواد على اليسار. الواد على اليسار باهي. توا في الدور هذايا اللي عملناها الواد ولا على يميننا. زعما انا حسيتها كي مشينا على اليسار وقعدنا نمشيو يسار طول. اي دخلنا على اليسار. بعدنا معناها الواد ورانا تو. صحيح. راهو في الليل راهو حاجة اخرى. رسمي باش تظلم الدنيا مشكلة. صحيح ليش مع حد ما عنده تورج. دخلنا في الطبعة هذه. كنت نسمع بها للعشت. رش الغابة مزيان. شوفوا احنا وين في position تاع الشلال بنين على اليسار. اي هكا بعيد بعيد وما فماش ثنيه. كي جايين نقربوا له ورانا نسمعوا في صوته. ما عندناش ماء. الماء دبست ما خليتها. هايك فما واحدة حمراء ريتها. شوف البنة شوف كيما dragon fruit. شوفوا كيفاه شوف دوب ما نزل راهو دوب بلاش. عسل يا خويا. صح فرحة سيدي. احنا كي خرجنا من الاول شو كنت تتفكر؟ شنو هي الكلمة اللي قلناها؟ دوره صغيرة. دوره صغيرة. باهي باش تفهموا البلاصة اللي احنا فيها معناها بالرسمي ماهيش تفاد ليك. هذا trace تاع حلوف و trace جديد معناها. هي هذه sauvage ياسر. نحن تو وين؟ في وسط الغابة بالضبط. فلس. هذا مبيسين متحشرين. جاي من جابس 500 كيلومتر باش نموت لهنا. لا اسمعني كل واحد تو فيكم en cas où. احنا سبقوا الخير اما en cas où صارت حاجة قول كلمة يلقوش carte mémoire على الاقل. صارت حاجة شنو الحاجة النجم؟ جا ربي امي سامحني خاطر قلت لك ماشي للزراوه واني تو في يا امي سامحني انا قلت لك ماشي للزغوان وانا في عند. سامحني خاطر هزيت لك ولدك يا ماما نحبك راني راهو هشام غربي. حد يتشكى من حال. الناس الكل عملت بعمل من هيك احنا ضعنا تو في الغابة. انا ما كذبتش. من عمايل فاص عمل خدمة. انت عارفك صعب شده شيخ يتفرج شيخ. نخدم له. على الجبل الكل ومن بعد من رايي نرجعوا من ثنيتنا والله. هيا ليه ليه ما ربحنا شيء كان نرجعوا من ثنيتنا يزي بلاد كنكينك. هيا برجولين. بال logique لحظة لحظة ما نتسرعوش. بين هو جبل داير ديما هكا. ابعد على الوقت. بين جبل داير هكا. معناتها احنا نتبعوا جبل ونكملوا ندوروا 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 ونتصور احنا نشوفوا بلاصتنا خاطر احنا جايين في ما بين زوج جبولات. الكياس منين؟ منين؟ الكياس تمشي ديما طول ديما طول ديما طول ديما طول يطلعوا لك برشا شجرات كبار. تدور معاهم من اخر الدنيا من هكا اللي توصل الكياس محسوب. نموت في بلاصة زي هذه امي قلت لها في الزراوه. قلت لها بعيد 60 كيلومتر على الدار مش 580. كان فما réseau نكلم الدار حتى. انت تخوف الموت اخي. اسمعني اسمعني. حلها في يدي. تسالني هي تو. ايوه. انا قاعدين نعملوا في دوره في الغابة. في دار؟ في الغابة في الغابة. ça va عندنا البلاصة مزيانه قاعدين نكلم. عاملين جو. انا مرقدين. هاي انت تروح وانا باش نمشي. باهي هي باهي تو نهز. قاعدة فيه. مريك. هذه في الفيديو زاد تصورت انا سلك امورك. يو لا عادي. صحيح. لا لا صحيح صحيح. اوه حسيلو ما سامحني كان ليش فرج على الفيديو ما وصلتش الله غالب. انا هاك في بالك بالوضعيه وشو اللي صار. شلل مين؟ الماء منين هابط؟ الماء هابط. الماء هابط هكا. نهبطوا مع الماء باش يتقابلوا الكل مع بعضهم خاطر الماء. ديما نهبطوا مع الماء. الماء الكل باش تصب في بعضه يا جحش. هاي باهي سمعنا صوت مين ان شاء الله normalement باش يطلع واد. يا الواد هذا يا الواد الاخر اللي بحذاه احنا على الاقل لقينا تو indice نجمو نرجعوا به. كنت على اساس مكمبي في الزراوة في الجنوب نلقى روحي في بنين طير وين في واد زاخ يا معلم. شكون قال ولا باش نضيعوا في غابه مع بعضنا؟ باش نضيع في غابه وتصير برشا حكايات يعني خويا استنوا منا l'épisode دي. نضيعوا لكم مرة جاية في الصحراء بقدرة ربي. الصحراء هذه عجبتني جربوها. باهي لحظة الساعة خلينا نصوروا لهم اثنين. كيف فاهمين؟ تفرج يا معلم. شنو رعب؟ فما زوج بيدين قعدنا نمشيو هكا هكا. هو كيما قال خوك نجموا نخرجوا في المقطع اللي وين الطونطوات بتاعنا بالضبط. نجموا نكونوا هكا نجموا نخرجوا. ليه ما نصورش وين المقطع بالضبط خاطر بعدنا. تعرفوا نجموا نخرجوا نجموا. هذا كولير المال باش نشربوه. بسم الله يا رب بسم الله. باهي احلى من صبرين. نقز نقز. اعمل كيما يعمل امين. خليه ينقز. يعني لا نمشي نسمع في الجماعة والله جمجمة والله جمجمة. شوف شو اللي زي زوج جماجم هيك جمجمة وهذه جمجمة. يتريبيو يتريبيو والله واقفين على جمجمة وعلى جمجمة. اي شنو فما كنزة. هذه جمجمة. شوف مش normal فازة شجرة الراس طالعة منه شجرة. معليش نلقاو كنز ونعرس انا وهشام. يا حتى زغرتي والنبي يعني الله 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 ايوه زغرتي زغرتي يا عم سبحان وبسم الله الرحمن الرحيم. دخلت معاه. يحمل فيها هارون. جا ربي حاجة شكون ما يتمناش يضيع في بلاصة كيما هكا وكهو. تو بال logique فما شكون سكن لهنا وبنات. فما ال Vikings قبل. بروا روحوا تو نخلط. هارون اش يلقى الفلوس حتى اخته ما عرفش يعرف. يا ربي ان وجد رزق فاخرجه يا ربي. حلو في وجوهنا يا ربي. سم بسم الله بسم الله بسم الله يا رب. واستنوا partie 2. فهم شيء زاد غارق. ايست يا شباب رانا ضايعين ماناش قاعدين نتنزلوا. والله يا خويا ماني الخمسة غير درجين تو واحنا مازلنا معنا حتى فكرة احنا وين والدنيا déjà بدات تظلم. juste قبل ما تظلم الدنيا باش تفهموا الصعوبيه نتاع ال parcours اللي احنا فيه. قداش عندنا تو presque نمشيو هكا؟ خرجنا مسافة 3 ساعتين. 5:15 خرجنا من 3. معناها عندنا ساعتين غير ربع نمشيو هكا. oui انا تحت. الرسمي تكتيحة تكتيحة. لقينا دار يجيو. وين دار حاجة والله تريبات نعيشوا فيهم يا معلم. بالله حجرة. يجيو. وين دار حاجة؟ مشى يا ربي. والله مرجع. هبي. ولا وصلنا. برسمي ولا في الدورة يا جماعة. يا وصلنا. يجيو في الدار وينو هارون؟ دار ولا صخرة؟ قلنا هارون تقول واو. تحسبها دار من بعيد جماعة تريبي والله. يجي بالك. وهذاك هو في الاخر تحيا فلسطين. ولا تحيا فلسطين. مش في الافلام يمسوا حجرات يبداو هكا. يقولها هكا افتح يا سمسم ابوابك. ما برا مازال اثنين. اي دوره نوصلوا نتلاقاو غادي. هو مسويت هو. هنشوفوا شكون منا ترى. علينا سلامتكم. وش بيهم؟ وينك اخونا؟ هاني. لا مش راسي هذاك من غادي. ما شنو؟ سقايا. نشوفوا. غتشوفي لازم البلاد، انت شبيك بلاد انت؟ عملت كاميرا ولا بلاد وينك تبعوا فيه هشام، خاطركم فمي، خاطركم ايد تبعوا فيه هشام. شهر لاباس. طيب شو نخرجوا نعملوا دوره صغيرة لنا. تباكم مش توصلوش الباجة انتوما. والله ضربتك كريت في حجره. نوريهم بالله ما تصفر. واه يا ساتر. فوصنا هي فوصلنا هالو. مساكن صاحبي اما اسمعني شكرناك راهو في الفيديو. بالحق بارك الله فيكم ربي يخليكم. ميرسي شباب راني قاعد نعسلكم في الدنيا رزق ما ضاع شيء لاباس. تو بالرسمي كان لقينا كنز. انا والله كان بالرسمي خرجنا rando لقينا كنز. انا والله شنو اول حاجة تعمل؟ كلم الحاكم بالطبيعة خاطر راهو الحاكم في تونس يحمينا اول حاجة، ثاني حاجة نقول لك حقك. انا كان هذايا كلام الحاكم نقتل انا بيدي نقتل نولي مجرم. انت هشام تو كان لقينا كنز شو تعمل؟ كنز اول حاجة تجيني صدمة هذيك خنق عادي نموت عادي عادي نهبل. بعد كده سلكتها وبعد سلكتها اول حاجة نعرس الحبيبة ونهيجروا ما نبقوش فيها. انا نحب تونس. انا ما نحبهاش. مت يا خويا بالرسمي. لا رك هي البلاصة حلوة مش مزيانه على الاخر يا خويا. اما ال parcours برجولية باش تدخل لها كيسح كيسح. تو في الهبوط في المشي تبدا ça va كلها جاية في هبطه، تقعد هابط ديما هابط هابط هابط. في الطلوع في الطلوع العكس. لازمك يا خويا مش عارف. سوفل مازالت قدامنا غابات. مازلنا نمشيو باش نتقابلوا في اثنين فوقي. تكلموا في عمل الناجي يجيب السوجي يهزنا من الثانية هذه باش نمشي نحولوا البلاصة الثانية. طلال كان فما واحد يحب يخرج يكمبي. اي نقول وميزال شاكك وميزال هكا متردد يا خو يعطي ميزال. اي شو نقولوا له؟ نقولوا والله امشي جرب بيه جرب فهمتني، وجرب من الاول في بلاصة هيك مش بعيدة فهمتني ولا ما تتعبش برشا، وهز معاك واحد يعرف البلاصة فهمتني. وكان ما عندك حد امشي ل centre، معناها كان تحب تحكي sauvage، كان تحب تحكي centre امشي اختار centre باهي قريب لك ما تتعبش برشا، matériel تنجم ما تشريوش اول مرة تنجم تكريه باش كان ما عجبكش ما تقولش شريت وضاع فلوسي استرفت واحد، sinon تاو باهي ال camp، حاجة اخرى باهي العباد هذيا، حاجة اخرى ان شاء الله صب المطر، او حاجة اخرى bye bye. مرزنك يا صاحبي انا شكه. قال كرهبتي ما فيهاش deuxième وما فيهاش troisième. والله العظيم يرمي روحك ارمي والله ما ارجع وبتعرف هذه première هاكا تو يمشي première ريتو يمشي ومن بعد بالك quatrième. فهمت البارح ما جريش خاطر ما عندوش لا deuxième لا troisième ما فماش. يخدم بابا توتو. يلا شباب وصلنا. التبائينية التبائينية مشينا للتبائينية جينا من هون منا طلعنا عملناش كربة خلالة هنا في بيت خلالة هنا حتى نجي. معناها أنتم جيتوا كليتوا ما قلتوليش. ريت ريت. حصلنا بالكاميرا. ماني شديتكم متلبسين تعرفوا انت بكعبتك بيدك وميزانكم بالغدر هذا. نعمل لك publicité يعني باش اللي يجي تبينيه ولا يعرف منين جيت. شو اسمه الحانوت هو؟ restaurant العلوي. شنو عندكم؟ restaurant العلوي. العلوي. باهي باهي. ال restaurant هذا لبلابي فريكاسي. ما يطيبش لبلابي، ما يطيبش فريكاسي، يطيب ملابي. يعطيك الصحة عايش. كيك هو عاد كلينا وركحنا الامور، ومن بعد جانا السيد الثاني باش يوصلنا ب CG اخرى، اما جاب لنا معاه surprise من تالي ما كناش في بالنا بها بصراحة. ملاح حق علي. ملاح من دراهم مش دراهم. يو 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 يو. اولا لا. اولي عملي تصوير. هكا ستيكر اربع دبابز هبطوا. صار فيك يا هشام. مريم سميتريك يا مريم. لا لا تلعب تنظيم والتأهيل. والمين. وبالله حمام النقطة برشا برشا. ما سخش. شوك البخار وك الدنيا. والله سبحان الله من سخون يحرق. وين كنا وين صباحنا؟ والله وين كنا وين صباحنا؟ قايد غطسه هو تو. بويا بويا بويا. دي بتاع مروب ولا؟ والله بلاصة بالرسمي. لعبه عم لعبه جينا من جوانا. برشا هبط عادي يا انا كلينا بلطه. جاب ربي بجرعه وي جاب ربي. بحوحنا وركحنا الامور، ومن بعد كهو بالتعب الناس الكل رقدنا وتعدت ليلة rien de spécial. اي برا باش نطلعوا لاقرب بلاصة معناها اقرب باش نطلع معنا في راس حق. اي باش نطلع معنا في راس وعنا صحابنا الزوز باش يروحوا وانا مازلنا موجودين. لازمنا نداويو صاحبنا طلال نقضيو ونركحوا امورنا نوصلوا جماعة. غدوه ان شاء الله، غدوه المروح يولي غدوه على بك. قداش نقعدوا السنة هذا؟ ما هذيك المشكلة غادي. بربي بربي العباد اللي جيت كامبي بجاه ربي والله راهو عيب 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 كبير عيب كبير ياسر ياسر هكا. فيها باس تجي باش تكامبي تنظف البلاصة كيما خليتها كيما تلقاها كيما لقيتها كيما تخليها، معناها سهلة برشا ما صعيبة الحكاية وان شاء الله ربي يهدي الناس الكل. فرنينا حتى قدام شوية. فرنينا يوقف وقف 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 وقف. جيت في 17 في الشهر العود يطلعوا يخرج. اوه هاي نهبطوا مالا نرجع. عايش عايش سلام عايش. توجيه شو قال؟ قال اليوم 17 في الشهر، اليوم 17 في الشهر هذا يخلصوا فيه معناها المسنين معناها يشوفوا لهم المانتا كيما يوليو ماشيين جايين برشا يهبطوا للجبل معناها اليوم فما حركة معناها فما جو. قال اليوم فما برشا حركة بزهركم يعمل اليوم العزيز شو ياخذوا الماندا، فما برشا حركة علاش ما تلحقوش على النقد معناها هيك فما برشا حركة فهمتني. وين الحركة؟ هي هيك هذه برشا اعطيني ودك حفلة اليوم، اليوم حفلة حركة ولا بركة. هكا سهلنا عليكم. ها المهم ما تنسوناش زوز هكا. كان ركبتوا من غادي، كان ركبتوا من غادي يقولوا لهم فما زوز بلايص القدام زاد. هكا خلونا حسابنا. احنا باش نقدموا القدام خاطر اللي يجي باش يوقف لنا stop يعمل هيك بيدو معناها normalement فما حاجة لنا دوره ولا بلاصة اخرى مدينة اخرى الله اعلم. قدموا على ساقينا قلنا نلقاوش حاجة خاطر عندنا تقريبا ساعة presque واحنا قاعدين وما فما حد شيء. اوصل فما دوره لنا ريت ما عرفتش وين تهبط. ما فماش لا مدينة لا شيء. هذه زعما نتاع المسؤول والا الو ايوه ايوه اوه احنا المشية بتاعنا بعدنا على جماعة على اساس رانا باش نمشيو نوقفوا ولات رحله استكشافيه ده. برجولية يا معلم. واو بالرسمي ماهاش عادية، vue ماهاش عادية، من ان شاء الله في الكاميرا تظهر. ان شاء الله تطلع فما كار فما حاجة، خاطرنا في خلي وكيف البلاصة فيها حتى شيء. استناهم العباد هذوك قالوا لنا normalement فما نقل من هنا، والله اعلم الى حد الان ما رينا شيء، احنا عندنا تو قداش واقفين ما رينا شيء. واخيرا كان الاول شيء وين اللي يخلص وحده او سبيطار لوط، اي واحد يوريك ولا سبيطار وين. عايش ربي يبارك لك. عايش باش ننظموا رواحنا على قاعدة. احنا منظمين اول حاجة نحطوا تليفوناتنا وحاجاتنا في بلاصة نشارجي، ومن بعد لازم نمشيو طالع. ثاني حاجة هي الحاجة الباهيه في ال camp هيك تحسها كل مرة باش تصير لك رحله بحث على حاجة، مرة تلوج على الساق، مرة تلوج على ساقك، مرة تلوج على بيتك، تلوج على الحرية. والله مساكن صح، احنا تو ال expérience الكل عشناها مريقلين براحتنا معناها. لا جوها باهي، عيش فيها بساق برك، عيش فيها بساق برك. وتو نمشيو نشوفوا حاله السبيطارات في تونس. السلام عليكم. السلام عليكم. اسمع، ادخل داخل وري راسك ولا ما خليش نشوف. اي sinon عندك واقفين. عايش بحذاك بالمستير يا ولدي فرحت وين. مرحبا بك في كل وقت. عايش شكون هذوك؟ ساعتين احنا رانا. تليك هي احنا اربعة من الناس رانا. دينا خمسة ناقص برشا. 5000 كان فما ولا كيفاش نتصرف؟ تعيط بعديك عاد كي راهو عطينا ال charge الوحدة على دينار. يعطيك الصحة. يعطيك الصحة. يرحم والديك. خصوا حاجة اخويا هاني موجود، ربي يفضلك، تفقدوا رواحكم. ربي يخليك. انا سي عادل في مكتب الاستقبال. ربي يخليك، ربي يبارك لك. عايش يرحم والديك وربي يعينك. عايش عايش يرحم والديك. عايش عايش. رياضات جبلية صح، رياضات جبلية. سامحني يقول لك ما عادش فما رحمه في البلاد وقطعت الرحمة، فما برشا حاجات لازم تتنظم. هذا راك يرحم بوك يا ربي. احنا وصلنا تو ça va امورنا كل مريقله، ما قررنا باش نعملوا فازة للجماعة باش نكبسوهم على اساس طلال قعد في السبيطار وما نجمش معنا يجي معنا. هشام طلال في السبيطار تو تحكي بزدك. ساسينا غدوه نمشيو له اول حاجة. حقيقي معناتها اللي نلموا دبشنا بعد شوية. كلات بعضها بالله حارس جي الدنيا الكل. شنو نعملوا لك؟ شنو قالت له؟ شنو قالوا له الطبيب؟ الطبيبة جات وجا الحارس. يجيش في بالك انت. علاش جا الحارس؟ قال لك كيفاش صارت الفاس؟ باش ندخلوا حارس. قال لك كيفاش في الغابة شنو هي الحكاية بالضبط اللي صارت؟ apparemment سبيطار هما اللي كي تصير فاز هكا كيما هكا في غابه يكونتاكتيو هما الحرس. باهي en cas où تو هو باش يقعد باش يبيص ولا حاجة، est-ce que نجموا نروحوا به المهدية وما لازمت ambulance باش تروح على كرهبه عادية. ambulance تكلفها لك المهدية. مش بلاش ambulance. 300,000. لواج من تونس هزوه لواج من تونس، من تونس لواج direct المهدية. ولا يرتح في تونس بحذاك. ولا يجيب حذايا. المهم نخرجوه من البلاصة هذه نتصور. اي تجيب حذايا في تونس. يخرج يعني بالحمايه ومن الحماية لتونس. يا ودي انا حماية. حماية يا اخي معاق مكسور هو تحملوه نحطوه في الواي. هشام تعرف معناها ميدة توصل للركبه حاجة grave. deuxième degré راهي الحرقة. نجم يخلوها هكاك. تعرف معناها ميدة وصلت للركبه حاجة grave. apparemment معناها حتى تحرق بكله بعد جمعه رجع لاباس عليه. اي بوقتها الدواء هذا بقى 3 ايام مشات الفيروسات الانواع الفيروسات الكل تلمت عنده في غابه زوز غابات وسخ. انا نقول سخك مسخه. هذاك علاش هما في الغابة apparemment الحارس مشي في بالهم اللي احنا شعلنا نار وصارت حريقة معناها ولا حاجة، والولاد هذاك تحرق بالحريقه يحبوا يعرفوا معناها وين. سي انت غدوه كان نمشيو بربي ما تحاولش تناقش لا مع طبيب مع حارس خاطرك تفسدها. وين لا تعدى تكبسوا راه جماعة بالبيت. تكبسوا كبسة مش عادية. ليه يحضروا له فطور في ولا صحيح programmé باش يحضروا له فطور ويهزوه له غادي. باهي على الاقل بعد الكبسه تو هما تو في بالهم صاتت معناها ومراقد تو على الاقل باش ترجع فيهم ال énergie بالبيت. ما احنا بشكل صبر. وناس اللي احنا بتينا، ناس اللي احنا فهمت شنو. طب باش يركزوا على الموضوع كيفاش كذبتوا والله عبارة مش نجم. parcours بالرسمي، parcours عالمي فاتني. شو طيبتوا انتم؟ جبنا شباتي تو باش نعملوا دجاجة. وينو اخويا؟ والله ما تموت يا خالد. والله ما نقتلك يا خالد. ولا من حاجة لا. انا ايهاب هو اللي خلاني نصدق، وجهه احمر والدنيا مسختك الزح. اطلع طلال قاتلينك. اطلع ريت المقلة سخونة حطها في صوتك الثانية. عندي بازر قلت لهم نقول عليه، فهمتي ولا؟ من اللي مشيت نتكلم فيك والله. انا شفته ردوا بالكم ردوا بالكم. تكذب عليه وتزيد تاخذ له. اتعب بس هساك. ما فقتوش بيا كان بعد، انا لا غالب لا حشب لا نجيت، sinon راني قعدت غادي لليل. وكل حط لها بيتادين زدت عاودت حرقتها ولات فيها infection جديدة. والله العظيم كل واحدة تجيك تقول لك شبيك يا اخي، يقول لك حليب كب عليا، تقول لك طيب وحدك ولدي منين انت؟ منين جبتوا الحليب باش يتكب عليك؟ والحليب مقطوع. والحرس علاش زدتوها السما؟ لا هما هذيك في المونتاج، هذيك في المونتاج. هيا يا شباب الناس الكل مع بعضنا، احنا تو وين؟ اللي ما جاش معانا فاتوا برشا جو. هيا اني اكثر عبد ضريت من ناحية السكن، من ناحية الجسدية، من ناحية النفسية، تعب برشا. هيا نمشي نجيب عظم ما عادش بكري. ولنا يوفى الفيديو، ان شاء الله تكونوا عشتوا معايا ال expérience كيما عشتها اني بالحق، تعرفت على العباد ياسر محلاهم وعملت معاهم برشا جو، ونحب نقدم un grand remerciement والطلال زاد نحب نقدم un grand remerciement. وكان عجبك الفيديو ما تنساش باش تخلي like، تكتب رايك في commentaire، وما فيها باس كان باش تبارتاجي، راه والله ماكش باش تخسر حتى شيء والله.